والله ماني عارف امتى مشاكل هالدار راح تخلص. أما عمر عارف انت احتجت لنا انه احنا على الهوا. تكرم عينك. أعزائي المشاهدين الطيبين عن الشمال واليمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم، وأهلا ومرحبا بكم إلى نشرة جديدة وغير شكل من نشرات أخبار دار يقدمها لكم المعتصم بالله مقداد والصرابي شال كبيرة. نعم أعزائي المشاهدين، أصبح أبي مديرا لأكبر شركة تجارية في بلدنا الحبيب، يصول ويجول، يأمر وينهى ويشرف على عدد كبير من الموظفين والموظفات، والجميع بالتأكيد يخطبه، يخطب وده. وكثرت استحقاقات تلك المرحلة التاريخية في حياة أبي العزيز، فزادت فترة غياب أبي عن البيت وسفره من بلد لآخر واجتماعاته واتصالاته، وتطور أسلوب حديثه مع الناس، فأصبح يتحدث بأكثر من لغة لا تعرفها أمي بالطبع، وصارت ملابسه كأشخاص، يعني باختصار صار بابا رجلا مزوأ من كل النواحي. وهنا بدأت أمي بالغليان، وبدأ الشيطان يلعب برأسها، وزاد الشك في حركات وسكنات بالمدير. واستكملت صويحبات أمي دورهن الريادي المعروف في إعمار الدار، وأبدعنا بالسرد القصص والحكاية عن خطافات الرجال وأساليبهن العبقرية المتعددة. وعلى أثر هذه التطورات أعدت أمي العدة وعقلت العزم على بذل الغالي والنفيس للحفاظ على رفيق دربها المحروس بابا حفظه الله ورعاه. فبدأت أمي بتنفيذ خارطة طريق خاصة مصحوبة بإجراءات أمنية استغلتها بعمليات التفتيش الدقيقة ببدلات وملابس أبي، وكذلك محفظة نقوده وأوراقه الشخصية بشكل يومي. وأبي الحنون والمسكين مثل الأطرش في الزفة لا يدري ما الذي يدور من وراء ظهره. كما قامت العزيزة ماما بمراقبة الجهاز الخلوي الجوال الخاص بأبي الغالي، ونبش محتوياته من رسائل ومكالمات صادرة وواردة وحتى التي لم ترد. ويا ويل بابا إذا كان في الجوال رقم أو اسم غير معروف. كما طلبت أمي شركات الاتصالات الخلوية بتقديم خدمة التجسس الزوجي للنساء، وقد استجابت إحدى تلك الشركات لهذا الطلب على الفور. والوقوف على تفاصيل هذه الخدمة ينضم إلينا عبر الأقمار الصناعية السيد بكاش مدير شركة خراب البيوت لخدمات الاتصالات. أهلا بك سيد بكاش، وأرجو أن تعطينا فكرة عن خدمة التجسس الزوجي الجديدة لديكم. في الحقيقة ولدتنا مجموعة كبيرة من الطلبات من زبائننا النسوان، وهم الفئة الأهم المستهدفة من قبل شركتنا. وانتوا عارفين في حدا بيحكي بالجوال والتليفون أكثر من النسوان. وتتضمن الطلبات الرغبة في إضافة خدمة التجسس الزوجي، وبالفعل قامت أطقم شركتنا التقنية باستحداث هذه الخدمة وتفعيلها. وللتوضيح أكثر، هذا الجوال خاص بشركتنا، وسنقوم بإجراء اتصال مع خدماتنا.
على شبكة خراب البيوت لخدمات المشتركين. للاستفسار عن الرصيد اضغط الرقم 1. للتحدث مع موظف الخدمات اضغط الرقم 2. للاشتراك بخدمة مسكتك للتجسس الزوجي اضغط الرقم 3. نعم سيدي، هذه هي الخدمة الجديدة التي نقدمها اليوم، خدمة مسكتك، وبالخليجي شكيتك، وبالمصري أفشتك، بالشامي لقطك. وتستطيع المتصلة معرفة مكان وجود زوجها ومع من يجلس وماذا يأكل وحالة الطقس عنده، وبذلك نكون قد أسهمنا ولو بجزء يسير في إعمار البيوت. بالتأكيد واضح ونحن بدورنا أعزائي المشاهدين نؤكد لجميع الأزواج الأعزاء أن الشك وسوء الظن من أكبر المصائب بالبيوت، ونذكر الجميع بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. دامت بيوتكم عامرة بالحب والخير والإيمان والسكينة. إلى هنا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه النشرة من نشرات أخبار الدار. إلى أن نلقاكم نسألكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.